الله الرحمن الرحيم. لا تستخدم هذا الدعاء إلا للأمور المستحيلة. دعاء سورة ياسين لقضاء الحوائج. سبحان العالم لكل مكنون، والقاضي لكل الديون، سبحان من خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من قوله كن فيكون. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تسخر لي قلب من أحوجتني إليه، ومن بيده من البشر قضاء حاجتي، وأن تكفيني شر من يقدر لي ولا أقدر عليه، يا من بيده ملكوت كل شيء، أنت العالم به والقادر عليه. اللهم بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أنزلت عليه سورة ياسين، أسألك يا رب أن تجعلني في كل أمر وشدة يا رب غالبا، وأن تمني علي بسرعة العطاء وتحقيق الرجاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بقدر حبك فيه وبجاهه، فرج عني ما أنا فيه يا أكرم الأكرمين. جئت أتوسل إليك بقدر النبي الكريم ويسر. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم، آمين يا رب العالمين.